اكتر واحده بعمل قهوه، ورغم كده انا عمري ما شربت القهوه، يعني انا كرضوى عمري ما حبيت، عمري كده ما حبيت القهوه. شايفين؟ بصوا احنا وصلنا لشيب كويس جدا جوه الكوبايه. مش عارفه هو هيوصل لكم ولا لا، بس تقريبا احنا عدينا يا جماعه، احنا عدينا. بصوا ملناش دعوه بالشوكليت ده غامق ليه يا حبيبي اهو، بس احنا عدينا. احنا قلبنا يعني لحته كويسه، حاسه ان كفايه قوي كده. او ممكن احط برضو رخامه زياده يعني، حبه ميه كمان. رخامه بقى، رخامه، هنقول ايه. نفضل برضو نقلب كده. بصوا بقى يا جماعه، عايزه اقول لكم على تريكايه. احنا لو ما عندناش صوص وكده، فاحنا ممكن نعمل ايه؟ بظهر المعلقه بنطلع كده بصوا انا اللي قربت، بنطلع بالمسحوق كده اللي احنا قلبناه ده، بنطلع بيه فوق كده.